كراو فلوكا، ما كريناها ما والو خويا، فلوكا سرقناها في الليل منا ديمارينا فيها رجاله. حنا كي ديمارينا قلنا نكملو فيها، كنا في وسط البحر، طاح ال moteur en panne، واحد ما روندا. قلنا اللي يحب يولي يعوم، اللي يحب يولي الجزائر يعوم في وسط. السلام عليكم. اي خوتي، طحنا en panne، اقسم بالله خوتي طحنا en panne. خلينا نهضر خوتي، طحنا en panne اقسم بالله. هاوليك خوتي، يعرف انتيك منا، عبقري هذا السيد خوتي. بلاصتو ماشي في Alger هذا. ما كتبتلوش معاك هذه تجيلي خوتي، ما كتبتلوش مع الكبار منا، الحمد لله. وديمارا معانا عبدين نعمرو في l'essence. هذا عنده moto، كنا نعمرو فيها انا وواحد صاحبي تاع essence. كل يوم يعيطوا علينا وانتوما منا نشوفوا فيكم منكم حابين تحرقوا. هيا قلنا لهم ولا غير ما كناش حابين نهضروا، ما كانوا حابين يجوا، كنا هنايا نقولوا لهم ماناش حابين نروحوا منا. هيا عمرنا l'essence خاوتي، كنا نعمرو غير بال moto 30 لتر 30 لتر بالنوريسه تاع بابا. هذه ديك بابا سرقت له النوريسه، راكم شايفين خاوتي. والحمد لله اللي صرنا بخير، الحمد لله، دعاوي والحمد لله. انا حطونا انا وهدايا وحطونا كيما رحنا 7 عباد، رحنا 7 عباد. وجميع واحد خوتي يقول لكم.